مره سمسار دخل الحمام عمل شخه مفروشه. واحده اسمها ايا دخلت كليه تجاره بقت اي حاسبه. مره زومبي سال زومبي انت ليه مش شبه ابوك؟ قال له ده مش ابويا ده زومبي. طيب مره واحد قاعد على شوال بصل دمعت. بيقولك اتنين ملهمش امان الفرامل ونسوان. مره حلاق جاله اسهال عم الحمام كريم. مره واحد اسمه سامح حط ايده على ودنه ما بقاش سامح. مره واحد اسمه سامح حط ايده على ودنه ما بقاش سامح.